السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. إن شاء الله تكونوا كامل بخير. رانا مع حصة اليوم، خصصت حصة فهم المنطوق لا كومبريهنسيون دو لوغال بالنسبة لي زيليف دو لا 5 اني. كما راكم تشوفوا معايا هنا عندي لو بروجي نيميرو 2 اللي هو سي ان ليو اكسبسيونيل. سي ان ليو اكسبسيونيل. في كل بروجي دائما يكون عندنا دو سيكونس. لا سيكونس نيميرو 1 هاد المرة خاصة nous allons au musée. لا سيكونس نيميرو 2 اللي هي دون لو تران. كيما تعودنا حصة الفهم المنطوق هي حصة أورال يعني شفهي، وين الأستاذ أو الأستاذة تعطي التلاميذ يعني ان ديالوج ولا تقرا لهم نص، ولكن الكتاب يكون مغلوق. التلميذ كيفاش يشوف هذا الدرس أو كيفاش يسمع هذا النص؟ يسمعه عن طريق إما الداتاشو أو عن طريق مثلا الهاتف أو عن طريق البيسي الميكرو. احنا هذا الشيء اللي نخدموه في المنزل. التلاميذ فهمناهم في بداية السنة أنه الديالوج الحوار أو النص اللي رانا نجيبوه يعني في حصة فهم المنطوق راه متواجد في الصفحة، قلنا المرة اللي فاتت في الصفحة 102. الصفحة 102 هنا راه عندي كما راكم تشوفوا سي nous allons au musée. الديالوج راه هنا موجود. لو ديالوج هذا الأستاذة غادي يعني تقوله مرة أو مرتين أو 3 مرات. كل مرة التلاميذ يكونوا يسمعوا في الديالوج. نحبسوا حنايا مثلا لا فيديو إلا كانت عن طريق الهاتف أو لو بيسي، يعني التلميذ يسمع يعني مقطع فقط ونحبسوا لا فيديو ومن بعد نطرحوا أسئلة. من بعدها نواصلوا بقية المقطع الثاني، نطرحوا أسئلة ونعاودوا نوصلوا مثلا المقطع الثالث. يعني الديالوج راه عندنا ما شاء الله يعني ديالوج شوية طويل. إذا التلاميذ واش عليهم؟ يعني هذا الشيء راهم متعودينه من السنة الرابعة أنهم يسمعوا مليح لا فيديو، يسمعوا مليح لو ديالوج ولا لو تكست، لأن الأستاذ أو الأستاذة غادي يطرح لهم أسئلة. لكن قبل ما نطرحوا الأسئلة يا حبذا نوريكم هنا لا فوتو أو ليماج الموجودة في الخاصة بالديالوج هذا. هنا راه كما راكم تشوفوا عندي هنايا اون بوتيت غرافور. هاد لا غرافور هاد الصورة نطلبوا من التلاميذ باش يعبرونا أو يقولوا لنا يعني كيسكيل فوا. كيسكيل فوا واش راهم يشوفوا؟ غادي يقولوا لي باغ اكزومبل هنا سي لا ميتريس، هنايا عندي لي زيلاف، وهنا بطبيعة الحال كما غنشوفوا سي ان طابلو معناها سبورة. السبورة هذه واش راها فيها؟ راها فيها اون فوتو راهي كولي سور لو طابلو، يعني عندي صورة راهم الأستاذة راهي ملصقتها في فوق السبورة أو على السبورة. واش راهي توري لهم؟ راني نشوفوا هنايا مثلا دي رو، مثلا شارع. هنايا مثلا عندي هذا السكنات، هنا عندي هذا اللون الأخضر معناها دي بتي جاردان أو ليسباس فيغ. إذا هنا أكيد يعني وكأنه مخطط، وكأنه مخطط. ألوغ أيضا رانا نشوفوا في الصورة هذه عندي هنايا ليماج دا موزي. هنا راني نشوف ليماج تاع واش تاع لو ترام واي. هنا راني نشوف نفس الشيء يعني الصورة اللي كانت مقابلة اللي هي لا فوتو تاع واش تاع ان موزي. نعاودو نرجعو قلنا لا سيكونس رقم 1 الخاصة بالبروجي رقم 2 هي nous allons au musée. nous allons au musée. يلا معايا نسمعوا الديالوج المخصص لهذه الحصة. ألوغ عندي لا ميتريس اللي هما هنا غادي لازم نعرفوا لي بيرسوناج أو شخصيات الحوار. عندي لا ميتريس، عندي ياسين، عندي يوسف، عندي أميرة. هادو هما لي بيرسوناج. ألوغ نشوفوا هنا واش قالت لا ميتريس أو زيلاف. واش قالت لهم؟ لي زونفون nous allons au musée. يا تلاميذ أو يا الأطفال نحن ذاهبون إلى المتحف. ألوغ الأمهات الأولياء اللي ما يعرفوش كلمة موزي، الموزي معناتها المتحف. ألوغ نو بريبارون انصامبل لا فيزيت. لا فيزيت اللي هي الرحلة. واش قالت لهم؟ قالت لهم غادي نمشيو غادي نديرو رحلة وين؟ للموزي إلى المتحف. إذا واش لازم علينا؟ لازم نوجدو، لازم نحضرو في رحبة هاد لا فيزيت. ألوغ واش قال لها ياسين؟ اي كال موزي شوازيسون نو. واش من متحف لازم حنايا علينا نخيرو؟ يوسف: مدام لو musée national des beaux-arts n'est pas loin
de notre école. واش قال لها يوسف قال لها مدام سيدتي المتحف الوطني تاع الفنون الجميلة ماهوش بعيد من المدرسة نتاعنا. يعني هو اقترح اسم تاع لو موزي. واش من الموزي اللي اقترحه يوسف؟ لو موزي ناسيونال دي بوزار. واش قال ياسين؟ سي اون ايدي جينيال. سي اون ايدي جينيال معناها هذه فكرة رائعة. الوغ أميرة سو موزي عفوا اي اون فاس. أميرة راهي تقول بلي هذا الموزي اي اون فاس. واش معناتها اون فاس؟ معناها بالمقابل، أمام دو غران جاردان. يعني واش يقابل هذا الموزي؟ قدامه يعني القبالة تاعه كاين جاردان، حديقة. موا جو بو ديسيني لو بلان دو كارتيي. واش قالت أميرة؟ قالت أنا نقدر نرسم لو بلان يعني المخطط تاع الكارتيي نتاعنا، يعني اللي متواجد فيه ليكول الموزي وجاردان. Alors la maîtresse واش قالت؟ Alors maintenant il faut commencer pour faire le programme de la visite. واش قالت لهم؟ قالت لهم يلا يا اطفال اما لي غادي نبداو باش نديرو البروغرام تاعنا، البرنامج تاع واش تاع لا فيزيت. نزيدو نواصلو. هنا واش قال ياسين؟ comment fait-on un programme. ياسين هنا راه يسقسي قال لها كيفاش نديرو حنايا ان بروغرام. alors واش قالت له لا ميتريس؟ eh bien nous devons chercher la brochure du musée. قالت له لازم نحوسوا على لا بروشور دو موزي. واش معناتها كلمة بروشور؟ رانا جايينكم في الديالوج. alors نفس السؤال سقساتو أميرة. une brochure c'est quoi une brochure؟ واش معناتها يا مدام une brochure؟ alors la maîtresse explique راهي تشرح. c'est un petit livre. يعني ها كلمة بروشور شتا هو هذا البروشور؟ هو كتاب كتيب صغير. ليش يصلح؟ يعني واش الفائدة نتاعه؟ pour présenter ce qu'il y a à l'intérieur du musée. عفوا كنت راح نقول الماغازان. يعني هذا الكتيب الصغير يشرحوا لنا فيه واش كاين، يعني واش كاين الداخل à l'intérieur الداخل في هذا المتحف، واش يوجد فيه. alors يوسف et je peux ramener des brochures. أنا قال لهم نقدر نجيب لكم لي بروشور. بصح منين؟ قال لهم بابا اي guide dans le musée. الأب تاع يوسف هو الجيد، يعني الدليل كما نقولوا حنايا اللي يوري، يعني خدام في الموزي. معناها لما يجوا سياح باش يتعرفوا مثلا على هذا المتحف لازم نبقاو حنايا، يعني انسان هو اللي يورينا كيفاش ندخلوا كيفاش نخرجوا. هذه شيله كي نطرحوا عليه اسئله هو اللي يجاوبنا، اذا هذا كنعيطوا له لو غيد. alors Amira je vais poser beaucoup de questions au guide. واش قالت أميرة؟ مالي من بابا كنتايا لو غيد انا غادي نطرح عليه اسئله بزاف. alors la maîtresse vous devez écrire toutes les informations pour présenter le musée à vos camarades. واش قالت لهم الأستاذة لا ميتريس نتاعهم؟ قالت لهم لازم عليكم تكتبوا كل المعلومات الموجودة أو اللي تحصلتوا عليها حول الموزي. علاش؟ باش تقدموا هذا الموزي للزملاء نتاعكم نتاع القسم. اذا يعني باختصار هذا هو الديالوج اللي غادي يلقاه التلميذ في حصة مفاهيم المنطق، اللي هو نوزالون او موزي. لي بيرسوناج نتاوعي عندي لا ميتريس ياسين، يوسف، ياسين، أميرة. الموضوع هذا على واش راه يحكي على لو موزي. واش من موزي غادي يروح لهذو التلاميذ مع لا ميتريس نتاعهم؟ قلنا سي لو موزي ناسيونال دي بوزار كما راه مبين هنا في الكتاب، لو موزي ناسيونال دي بوزار. هنا في هذا الفهم المنطق، يعني هذا ديالوج علاش نستعمله او شيء الفايده واش غادي نخرج منه انايا كدروس في ماده الفوكابولير غرامير كونجوغيزون اي اورتوغراف. في ماده الفوكابولير رانا تعلمنا لي زانديكاتور دو ليو، سمعنا كلمه en face du jardin. سمعنا أيضا pas loin كلمة pas loin et en face هادو نعيطوا لهم لي زانديكاتور دو ليو. عندنا أيضا بالنسبة لو فيرب choisissons لو فيرب هذا لو فيرب choisir فيرب تاع دوزيام جروب. التلميذ هاد المرة غادي يصرف لي فيرب تاع بروميي جروب ودوزيام جروب au présent de l'indicatif.
أيضًا ممكن يستعمل l'adjectif qualificatif. عندي هنايا une idée géniale. أيضًا غادي نشوف les adjectifs possessifs بالمناسبة راني درت لا فيديو قصيرة أو صغيرة بالنسبة للتلاميذ تاع السنة الرابعة على les adjectifs possessifs. هذا باختصار واش ينتظر التلميذ في فهم المنطوق. إن شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. إلى الملتقى مع دروس جديدة إن شاء الله. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.